السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال الاناليز فينانسيير دو سيمستر 4 اللي غادي نبريزونتي فيه إن شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال السيسيون نورمال ديال 2020 السنة الماضية ديال الأستاذ سعيد أهرش الخاص بكلية الاقتصاد ابن زور بمدينة أكادير. هاد ليكزامان هو اللي سو فورم دو كي سي ام، فيه جوج ديال لي زيكزيرسيس، اكزيرسيس ديال ليطا دو سول دو جيستيون و اكزيرسيس ديال لو بيلون. دونك نبداو بالاكزيرسيس 1 هما لي زانفورماسيون ديالو. السؤال هو اننا نبريزونطيو ليطا دو سول دو جيستيون، يعني ليطا دو سول دو جيستيون لا كاف اي لوطو، يعني طابلو دو فورماسيون ريزولتا لا كاف اي لوطو فينانسمون. دونك نديرو الطابلو ديال ايطا دو سول دو جيستيون. Tableau de formation de résultat, la CAF et l'autofinancement. Donc, élément. Montant. Donc, toujours qu'elle me donne vente de marchandises. Donc, marchandises à l'état, ou vente de marchandises, je nous achat revendu de marchandises. Achat revendu de marchandises, il y a H, il y a حيت عطاونا هما achat de marchandises وعطاونا لا فارياسيون دو ستوك. كنعرفوا العلاقه هي الاشا دو مارشانديز يعني 5800 ناقص لا فارياسيون دو ستوك. الفارياسيون دو ستوك هي 850 بوزيتيف ناقص 850 تعطينا 4950. دونك كتبوها هنا. دونك غنحسبوا لا مارش بروت، la marche brute. Donc, vente de marchandises, achat revendu de marchandises, كتعطينا la marge brute. 10865 ناقص 4950 عطاتينا 7915. دونك بالنسبة لهاد لا مارج بريت كنقصو منو البرودكسيون دو ليكزيرسيس. de l'exercice. Production de l'exercice. كيفاش كتحسب لا production de l'exercice؟ كنشدو vente de biens et services produits ها هو اللي هو 215435 كنزيدو ليه الفارياسيون دو ستوك ها هو ناقص 1265 وكنزيدو ليه immobilisation produit par l'entreprise pour elle-même 860. هكا غنحسبو سميتو راه مكتبش هادوك لي كونط باش منضيعوش الوقت. دونك ديريكتومون نحسبو برودكسيون دو ليكزيرسيس تعطينا 215030. عفوا راه كنزيدو ماشي كنقصو، ديزولي كنزيدو البرودكسيون دو ليكزيرسيس، كنزيدوها ما كنقصوهاش. كنقصو ابري لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس. لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس نحسبوها لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس هي achat consommé de matières et fournitures زائد autre charge externe. Achat consommé de matières et fournitures زائد autre charge externe. Donc achat consommé de matières et fournitures شنو هما؟ هي achat du matière et fourniture ناقص لا فارياسيون دو ستوك، ولكن لا فارياسيون دو ستوك كيسي ناقص مع ناقص غتولي زائد. يعني كيفاش غتحسب؟ achat consommé de matières et fournitures هي 78560 ناقص لا فارياسيون دو ستوك دو ماتير ناقص غتولي زائد 1250. شنو كنزيدو لها؟ كنزيدو لها اوتر شارج اكسترن ها هو 998 ونحسبو الكونسوماسيون دو ليكزيرسيس. لقينا 80808. هذا هو لا كونسوماسيون دو 80808. دونك لا مارج بروت زائد البرودكسيون دو ليكزيرسيس ناقص لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس كتعطينا لا فالور اجوتي. سبو لا فالور اجوتي نشدو لا مارج بروت 7915 نزيدو ليها البرودكسيون دو ليكزيرسيس 215030 وغنقصو منها لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس 80808 عطاتينا 142137. دونك هاد لا فالور اجوتي كنزيدو ليها سيفونسيون
d'exploitation. Subvention d'exploitation عطيني هنا هي 200. دونك كنزيدو لها 200 ديال subvention oui 200 هي subvention d'exploitation 200. دونك كتزاد كنقصو impôt et taxes وكنقصو charge de personnel. دونك impôt et taxes عاطيه لينا impôt et taxes هو 650 charge de personnel 115600 650 و 115600 دونك 650 ديال impôt et taxes و 115600 ديال charge de personnel. Donc valeur ajoutée زائد subvention d'exploitation moins impôt et taxes moins charge de personnel كيعطينا l'excédent brut d'exploitation. دونك غناخدو 142137 الفالور اجوتي نزيدو ليها 200 نقصو منها 650 ونقصو منها 115600 عطاتينا 26087. دونك شنو كنديرو ابري هاد الاكسيدون بريد ديكسبلوطاسيون كنزيد ليه اوترو برودوي ديكسبلوطاسيون كنقص منه اوترو شارج ديكسبلوطاسيون كنزيدو ليه reprise d'exploitation transfert de charge reprise d'exploitation transfert de charge هذا كله وكنقصو منه dotation d'exploitation. دونك اللي ما عندناش راه لين الفالور ديالها زيرو. دونك نشوفو نبداو اوترو برودوي ديكسبلوطاسيون. اوترو برودوي ديكسبلوطاسيون هي 780 اوترو شارج ديكسبلوطاسيون. اوترو شارج ديكسبلوطاسيون هو 25 هي 25. reprise d'exploitation transfert de charge هو 140. et enfin dotation d'exploitation واخا هنا كاين واحد الغومارك ولكن ما كناخدوش الغومارك. هاد الغومارك ديال واحد كنخدمو بها في لاكاف دونك 5600. دونك نكملو باش يخرج لينا الريزلتا ديكسبلوطاسيون. الريزلتا ديكسبلوطاسيون 21382. دونك الريزلتا ديكسبلوطاسيون المهم كنزيدو ولا كنقصو على حساب الاشاره ديالها. الريزلتا فينونسي يعني خصني نمشي نحسب الريزلتا فينونسي شحال كتساوي. دونك الريزلتا فينونسي هي لو برودوي فينونسي موان لي شارج فينونسيير. لو برودوي فينونسي شنو فيهم؟ هما البرودوي فينونسي هادو كلهم برودوي فينونسي. هادو كلهم برودوي فينونسي حتى الغوبريز فينونسيير. هاد الغومارك ما عندي ما ندير بها يعني 5800. دونك 5800 ديال برودوي دي تاتر زائد 115 ديال انتيري برودوي اسيميلي زائد 150 ديال لي غوبريز عطاتينا 6065. كنقصو منه الشارج فينونسيير. شارج فينونسيير فيهم هذا هو الشارج فينونسيير هو هذا بوحدو. الشارج دانتاري ناقص 875. دونك الريزلتا فينونسي عطينا دونك 6065 ناقص 800 عطاتينا 5190. دونك هذه هي الريزلتا فينونسي بوزيتيف. دونك عاد زاد غنزيدوها زائد ريزلتا فينونسي 5190. دونك الريزلتا ديكسبلوطاسيون زائد الريزلتا فينونسي كتعطينا الريزلتا كورون.
يعني 5190 غنزيدو ليها 21382 عطاتنا 26578. دونك هاد الريزلتا كورون كنزيدو لها ولا كنقصو ليها الريزلتا نون كورون. غنمشيو نحسبو الريزلتا نون كورون. الريزلتا نون كورون هي لي برودوي نون كورون. لي برودوي نون كورون فيهم هادو كلهم سو سون دي برودوي نون كورون. هاهما يعني 568 زائد 30 زائد 45 غنجمعهم باش يعطينا 661. 661 ناقص لي شارج نون كورونت. لي شارج نون كورونت هاد جوج هادو فينا او ايترو شارج نون كورونت. دونك 425 زائد 14 غتعطينا 439. دونك الريزلتا نون كورون دونك 661 ناقص 439 غتعطينا 222. دونك بوزيتيف يعني نزيدو الريزلتا نون كورون 222. دونك الريزلتا كورون زائد الريزلتا نون كورون كتعطينا الريزلتا افون امبو. دونك عطاتينا 26794. دونك الريزلتا افون امبو كنقسم لها امبو سيغ لو ريزلتا. هذا راه عاطيه لينا بلا ما نحسبوه باش يعطينا الريزلتا نت. عطاونا لامبو سيغ لو ريزلتا هو 1170 نعطي 1170. دونك هادي غنقسم منها الريزلتا افون امبو غنقسم منها الامبو سيغ لو ريزلتا يعني 26794 ناقص 1170 عطاتينا 25624. دونك دابا نكملو باش نحسبو لاكاف. باش نحسبو لاكاف الريزلتا نيت كنقصو منها لي دوطاسيون. اول حاجه تنزيدو لها عفوا تنزيدو لها لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون. دوطاسيون ديكسبلواتاسيون ردو البارح كنشدو غير ديال لي زيليمون ديرابل وديال ريسكو شارج. دونك ها هما واحد concernant les provisions pour dépréciation des titres de participation. D'abord هذا إلي dotation d'exploitation. Donc concernant les provisions pour dépréciation des titres de participation. Juge dotation amortissement 4600. Dotation aux provisions pour dépréciation de stock 600. Dotation aux provisions pour dépréciation des crayons 700. Je pense أن الأستاذ دار شي إيرور إيسي. حيت علاش؟ حيت نورمالمون كنعرفو أن لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر ما كيكونوش في لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون، كيكونو في لي دوطاسيون فينونسيير 63 92 دوطاسيون فينونسيير. وي أوسي هاد جوج هاد الغوماك لي داير جوج هنايا لي روبريز ديال لي زامونتيسمون ولي بروف ديال لي ستوك ولي لي روبريز ديال لي كريونس راه ما كيكونوش سون با دي روبريز فينونسيير، elles sont des reprises d'exploitation. داكوغ غير هو قلبهم يعني هادي دونك هادي هي واحد وهادي هي جوج، غير قلبهم هادو كونسيرنون لي سيفونسيون دانفيستيسمون. دونك هادي سميتو دونك غير قلب هاد الجوج هادي غير قلبهم. ودابا قلب يعني غومارك واحد هي هادي وغومارك جوج هي هادي باش نعرفو انه قلبهم. شوفو هنايا كي دابا الغوبريز فينونسيير هي لا 150 هو هنا قال لك 4600 هنا 600 هنا 400. دونك الا شدينا 4600 زائد 600 زائد 400 تعطينا 5600 يعني غير قلبهم يعني هاد الغومارك واحد هي هادي. حيت الا جمعتو دابا 4600 زائد 600 زائد 400 غتعطيكم 5600 يعني هادي تناخدو غير داكشي لي كونسير لي زيليمون ديورابل. دابا هذا كريون 700 وهذا ستوك 600 يعني ما غاديش يدخلوا
كندخلو غير هادو 4600 يعني في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون اوسي غندخلو غير 4600 ديال لي امورتيسمون سولمون. شنو كنزيدو لي دوطاسيون فينونسيير. لي دوطاسيون فينونسيير هنا ما عندناش، كنزيدو لي دوطاسيون نون كورون. لي دوطاسيون نون كورون تا هما ما عطاهمش لينا، دوطاسيون نون كورون تا هما ما عطاهمش لينا. ابري كنقصو لي روبريز، كنبداو بلي روبريز، كنبداو بلي روبريز ديكسبلوطاسيون. Les reprises d'exploitation, ici, j'attends les reprises d'exploitation. Avant reprise d'exploitation, 140. يعني نديرو 140. كنقصو aussi les reprises financières. reprise financière راه قال لي ديال ها هما concerne titre de participation. titre de participation شي حاجه ديورابل يعني 150 نديروها. aussi كنقصو لي reprises non courant. لي reprises non courant خصهم يكونوا ديال subvention d'investissement ولا شي حاجه اللي هي ديورابل. دونك ها هما concerne subvention d'investissement يعني 45 كل عاد دخل 45 كلشي عاد دخل. Après كنزيدو la VNA des immobilisations وكنقصو produit de cession des immobilisations باش يعطينا لاكار. دونك la VNA 425 وهذا 568 425 586 دونك 425 برودوي دو سيسيون 586 نحسبو لاكار شحال كيساوي 29728. دونك هادي غنقصو منو لي ديفيدوند باش يعطينا اوتو فينونسمون. لي ديفيدوند واش عطاهم لينا ولا ما عطاهمش لينا؟ لي ديفيدوند 2050 عطاتنا 27678. دونك صافي هكا. دابا نجاوب على لي كيسيون. دونك كيل لا فالور دو برودكسيون ديال ليكزيرسيس. برودكسيون ديال ليكزيرسيس لقينا فيها 215030 هي 215030 يعني هذا هو بون ريبونس. كيل لا فالور دو ريزلتا نيت. ريزلتا نيت شحال لقينا فيها؟ ريزلتا نيت لقينا فيها 25624 25624 25624 ما كايناش لي ريبونس يعني اوتر. كاين لا فالور دو ليكسيدون بريت ديكسبلوطاسيون اي بي او. اي بي او لقينا فيه 26087 26087 هي هادي. كاين لا فالور دو لا مارج بروت. لا مارج بروت لقينا فيها 7915 ها هي يا ا. كاين لا فالور دو كونسوماسيون ديال ليكزيرسيس. كونسوماسيون ديال ليكزيرسيس لقينا فيها 80808 ها هي 80808. كاين لا فالور دو ريزلتا نون كورون. ريزلتا نون كورون لقينا فيها 222 هي 222 ما كايناش اوتر. كاين لا فالور دو لا فالور اجوتي في ا 142137 ها هي 142137. كاين لا فالور دو ريزلتا ديكسبلوطاسيون. ريزلتا ديكسبلوطاسيون لقينا فيها 21328 21300 واش 82
أو 82 وهي هاديك 21382 هي هادي. كاين لا فالور دو ريزلتا فينونسي. ريزلتا فينونسي لقينا فيها 5000 ريزلتا فينونسي 5190 ها هي. كاين لا فالور دو ريزلتا كورون. ريزلتا كورون لقينا فيها 26578 26578 ها هي صحيحة. كاين لا فالور دوطو فينونسمون. فينونسمون لقينا في لوطو فينونسمون 27628 27628 27600 ما كايناش اوطر. لاكاف لقينا فيه 27728 اصلا لاكاف الاستاذ دار فيه فوت في لي دوني 27728 27700 شي حاجه دونك ما كاينش 26000 دونك اوطر تا هو. دونك هادشي اللي كاين. نمشيو دابا للاكزيرسيس رقم 2 البيلون. البيلون راه ما مطلوبش نديرو البيلون غير تجاوبو غير على لي كيسيون كونسيرن لو بيلون صافي. دونك لي كيسيون نجاوبو غير على لي كيسيون. دونك نجاوبو على لي كيسيون سولمون مكاينش شي حاجه. كي الفون رولمون. الفون رولمون كنعرفو ان الفون رولمون هو اش هو الفينونسمون بيرمانون يعني نجمعو هاد جوج اللي هو 100,091,550 زائد كابيتال بروت زائد ديت فينونسمون زائد هادي 400,000 ناقص لاكتيف ايموبيليزي 1,590,549 نحسبوه ناقص 98,999 ها هو هذا هو البوزوان دو فون رولمون جلوبال. بوزوان دو فون رولمون جلوبال هو ديت دو باسيف سيركيلون يعني 300 عفوا هو لاكتيف سيركيلون قلبتهم هنا لاكتيف سيركيلون يعني ستوك هذا اكتيف سيركيلون ستوك يعني 112,041 زائد 46,100 زائد 46,100 ناقص باسيف سيركيلون 340,000 ناقص 181,299 ناقص 181,299 ها هو. تريزوري نيت. تريزوري نيت هو هذا ناقص هذا يعني هو تريزوري نيت هو فون رولمون ناقص البوزوان دو فون رولمون ولا شدو تريزور اكتيف ناقص تريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف. إما كتشدو هذا ناقص هذا يعني الفون رولمون ناقص البوزوان دو فون رولمون ولا شدو تريزوري نيت شدو لاك تريزور اكتيف 132,300 ناقص تريزور باسيف 50,000 خرجت 82,300 82,300 ها هي. هذا هو الجواب الصحيح. نمشيو لكيستيون رقم 16. دونك الغاسيو ديال الفينونسمون دي زيموبيليزاسيون هو اش كيفاش كيتحسب هاد الغاسيو هو كناخدو الفينونسمون بيرمانون على الكابيتو بروبر عفوا ماشي الكابيتو بروبر على لاكتيف ايموبيليزي اكتيف ايموبيليزي يعني غناخدو إيسي باش نحسبو الغاسيو دو فينونسمون غناخدو الفينونسمون بيرمانون يعني 191,550 زائد 400,000 مقسوم على لاكتيف ايموبيليزي عطاتينا 0 تقريبا 93 0.93. دونك الفينونسمون بيرمانون على لاكتيف ايموبيليزي. كيلي لا فالور دو راسيو d'autonomie financière. autonomie financière هو الكابيتال بروبر على لي كابيترو étrangers. دونك هاد الغاسيو كيفاش كيتحسب كناخدو لي كابيتال بروبر كنقسموهم على لي ديت دو فينونسمون ديت دو لون تيرم زائد
لي ديت دو باسيف سيركيلون زائد تريزوري باسيف. هكا كيتحسب، يعني غتاخدو الكابيتال بروبر غتقسموهم على المجموع ديال هادو، على ديت دو فينونسمون باسيف سيركيلون تريزور باسيف، يعطيكم 1.38. دونك غنشوفو كي لي فالور دو راسيو دو ليكيديتي ريدويت. ليكيديتي ريدويت هو لاكتيف سيركيلون ولكن كنحيدو منو ستوك. لاكتيف سيركيلون يعني كناخدو لي كريونس سوف ستوك، يعني ما كاينش لي ستوك سوف ستوك. دونك كيفاش كتحسب ليكيديتي ريدويت؟ راسيو دو ليكيديتي ريدويت. المهم كناخدو لي كريونس كنزيد ليهم تريزوري اكتيف مقسومه على الباسيف سيركيلون زائد تريزوري باسيف، حيت لي ديت ان موان دون كيدخل فيهم نحسبوهم. يعني ناخدو كريونس 46100 زائد تريزور اكتيف 132300 ونقسمو على لي ديت دو باسيف سيركيلون 333440 زائد 50000 غتعطينا 0.45 تقريبا. دونك ها هو الجواب 0.45. كاين لا فالور دو ليكيديتي جينيرال. ليكيديتي جينيرال كندخلو لي كريونس لي ستوك، يعني كناخدو لاكتيف سيركيلون كله ستوك زائد كريونس زائد تريزور اكتيف مقسوم على ديت دو باسيف سيركيلون زائد تريزور باسيف. دونك ليكيديتي جينيرال هو كناخدو ستوك زائد كريونس زائد تريزور اكتيف وكنقسم على الباسيف سيركيلون زائد تريزور باسيف، كنحسب داك الغاسيو شحال كيساوي. دونك كيما قلت لكم كناخدو ستوك زائد لي كريون زائد تريزور اكتيف كنقسموهم على ديت باسيف سيركيلون زائد تريزور باسيف، تخرجنا 0.74. اخر غاسيو هو غاسيو دو ليكيديتي ايميديات، هذا كيساوي تريزوري اكتيف مقسوم على الباسيف سيركيلون زائد تريزوري باسيف. دونك نحسبو. دونك يعني غنشدو تريزوري باسيف 132300 مقسوم على ديت دو باسيف سيركيلون زائد تريزور باسيف، تخرجنا 0.33. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد الكوريكسيون هادي. او ريفوار وبسلام عليكم.